ريت العباد وين تعيش مساكن. ايه رابط فما حالات اكثر من هكا. مرحبا بك حاج. بيك يعيشك. او جاك سي توفيق رميزه ومندراك ولد سي عبد الله، الله يرحمه وينعمه، نذكركم في رمضان كالعادة. يرحم الجوف اللي خبطته، ديما يتفكر في الزواوله. غير مزيان يفرحك يخليك يا ربي. عايشك. الله يبارك لكم. قريب يذن حاجة لتو تدعي، ما يسالش هز القادم من غير مزايا حاجة. يعيشك. قداه في العائلة انتوما؟ قداه؟ اربعة وشوية البنان بالزايد نقص عليها. غادي خلي لها البنان المراة ديما تحسب. شاي طيبة حاجة. تحسب في البنان. على خير. تحسب في البنان معناها هم اربعة في العائلة. السلام عليكم. واقف ورا الباب تتذكر. عسلامة. ولد سي عبد الله ومدراك العادة باش تفكركم في رمضان. مرحبا بيه، مرحبا بيه. شنو احوالك؟ الحمد لله. تعطيها لاباس. تفضل. يعيشك يعيشك. اختي هذه قضية صغيرة. يرحم والديه. عايشك. يرحم والديك. عايشك. الله يرحمه سي عبد الله، الله يرحمه، الله يرحمه. تفضل هاي، تفضل زوز، برد حالتك. برد حالتك؟ لا وانا ماشي انا ماشي ما يسالش. لا بربي بربي. هاي زوز برك جبرت. برا برك لا تستنوا كلوت. استناوني في الكهرباء. هاي برا نستنوا فيك كلوت. بسم الله بسم الله. الله يرحمه الله يرحمه. عايشك تعيش وتراح. بفضلك يا سي توفيق، الله يرحم الوالد، الله يرحم سي عبد الله. من غير مزايا عايش. تفضل اغسل وجهك امان. بارك الله فيك. اوه راجل فيسا فيسا تخبى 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 فيسا فيسا. علاش باش نتخبى؟ امان راجل ولا يقتلني اليوم، والله يقتلني والله. علاش باش نتخبى؟ تخبى تخبى ولا يذبحني اليوم. تخبى جيت باش نعمل خير. فيسا مان فيسا. كله من امي. كنت في الكوجينه. كنت في الكوجينه. سمعش خوك ما جاش صلح التلفزة. بعد شقا فتر باش يجي. بعد شقا فتر ما ننساب عندي. اش صايبت لنا فطور؟ مصلي وشربه وبريك. مصلي شربه وبريك كهو. كهو. ريت جرتك اليوم شعلك تلت الراجل في السوق. عليه؟ راك تحبي ال fraise والبنان. اسمعني جايين بحذايا زوز ولاد صحابي. مرحبا. افرح بيهم. باهي. شريت قزوزه؟ شريت. يبرق. وردة هاني مش حاطه ابو زرمية على الطاولة. ليوه ذاك مش ماء ياسمين، هاو الماء هذاك جافيل. يا وردة الجنان حضرت لي هاك البريكة. اي مالعة مع عبيس، حضرت لك كيف ما انت تحب زاده. بابا في بالك اللي انا اليوم صمت نهار كامل؟ صاروا مش صمت نص نهار ومامي باش تخيطهم لك؟ انت ليه عاد بابا كبرت راني. صمت نهار كامل؟ نهار كامل. بارك الله على بنتي الصبية، محلى زينها بنيتي طالعة لباباتها. اي صايمة الازرسة والبين في المرسى. يا اخي توتوش بين تو. انت هذاك ما يفلاش العشاء عندك بيجي. السلام عليكم. السلام. السلام عليكم. السلام. وينك جلايل؟ ça va صاحبي؟ لاباس خويا؟ الحمد لله. ça va جلايل؟ شنو الجو؟ الحمد لله. وينك جلايل؟ عشيري. ça va؟ ça va صاحبي؟ شنو عملت في رمضان؟ شنو الامور؟ الحمد لله. شنو الدنيا جلايل؟ الحمد لله صاحبي، اش باش نعمل؟ انت عارف كان بكري في السوق يا ودي 8 حماو فيه وواحد شعر على 100 والبقية ولا ما نعرف عليهم. شي طيبة يوانوا المئات يا ما جبتش المئات عليه هكا. ايه باهي نجيبك الماء. هاي تفضل تفضلوا الولاد تفضل. السلام عليكم. السلام. السلام. ليه خرجتي؟ بالله البوسته منين؟ بوسته؟ شنو نعمل في داري؟ بوسته. انا بوسته. انا بوسته. انا بوسته. انا بوسته. صح الشباب كم؟ صح. البريكة كيما نحبها يا زهرة البنفسجة. اي ميلا كيما انت حبيت عليها موزوزة. توتو ما يجاوبش. كلام حفناوي. هاي هبطوا. الو حفناوي. اهلا، تي وينكم؟ نستناو فيكم شقا نفطر. اش فما؟ بابي يا خلبة شبيك؟ بابي شنو؟ شبيك مبهمة؟ حافي ما يحبش يتقص الخبز. قص بيدك. قص بيدك. خلي عليك، خلي عليك. ايش تعمل انت؟ باش نعمل كاسكروت لبو راهو يستنى. باش تعملوا كسكرو؟ زلابي وطاجين. زلابي وطاجين. باش تقتلوا الراجل؟ علاه باش تقتلوا؟ هو واحد مو ياكل الطاجين وبعد ياكل الزلابي، باش يتخلطوا، هات نخلطهم له من تو. ما لقيت ما تاخذ انت. ما ياخذوا حيد هيرود منطقة عادم كيما ذاك. حبوا. يعطيك حبه. والله لقيت واحد اخر باش نحب. وكنا ولا تحبي تضرب انت؟ موت على الضرب. هاي اني بحذاك بو. هاي الفلوس اللي عطيتهم لك ما تضويش الراجل اللي يفكهم لك. باهي. رمضانك مبروك. يعيشك، رمضانك مبروك. يعيشك.